بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. أصدقائي الأعزاء، مساء الفل عليكم جميعا وربنا يحفظكم أينما كنتم. اللهم انصر علينا في فلسطين نصرك العزيز المبين، اللهم آمين يا رب العالمين. على السريع كده نتكلم عن المباراة الودية اللي كانت النهاردة بين النادي الأهلي وحرس الحدود. طبعا مباراة تحضيرية واستعداد لمباريات السوبر المصري بالإمارات اللي هيبدأ يوم 20 أكتوبر إن شاء الله وينتهي يوم 24 أكتوبر، ومباراتنا يوم 20 إن شاء الله مع سيراميكا بإذن الله. فمباراة حرس الحدود استعداد وتحضير لمباراة سيراميكا إن شاء الله في السوبر المصري بالإمارات. كولر بص وشاف، ولأن طبعا في ناس في المنتخب وناس موجودة لازم يبص عليهم. فمن ضمن التشكيل النهارده على السريع اللي عرفناه ان حمزه علاء، لان شوبير والشناوي مع المنتخب. حمزه علاء كان موجود، خد من اليمين خالد عبد الفتاح، وفي النص بقى ده واللي اسعدنا جميعا واللي احنا فرحانين ليه يوسف ايمن واشرف داري، الاثنين اللي هم المساكين. يوسف ايمن واشرف داري اللي هم مكان مين؟ ربيعه وعبد المنعم. طبعا ربيعه هيرجع هيبقى اساسا باذن الله. في الشمال كريم الدبيس انا مقتنع بيه كلاعب، يعني جاي منه لما يكتسب الخبره هيبقى لاعب حلو قوي وهنستفيد منه باذن الله. راح للنص ولعب مين؟ السوليه طبعا، الماستر الكبير صاحب الخبره الكبيره جدا جدا. وجوده في الملعب ميزان، له تقله، له سيطرته. وطبعا السوليه ما احنا يعني كلنا عارفين تسديداته من على بعد بتبقى متقنه الى حد ما. خد السوليه وخد قفشه وخد من معاه يا عم احمد عمر الساعي الوافد الجديد من الاسماعيليه للنادي الاهلي. وعلى فكره عمر الساعي بيقولوا عمل ماتش كويس جدا جدا، وكولر سعيد جدا باداء عمر الساعي. بشرة خير ان شاء الله كل اللعيبه تكون جاهزه في السوبر المصري. وبعدين برضو رايحين لمباراه العين الاماراتي في الكونتيننتال اللي هناخد فيها كاس الافرو اسيويه و2 مليون دولار. اللي هيفوز في هذه المباراه تكون ان شاء الله بمشيئه الرحمن من نصيب النادي الاهلي باذن الله، الكاس وال2 مليون دولار باذن الله. راح للطرفين لعب ندفد وطاهر. ندفد ما لعبش من زمان ومش عارف، يعني مش هتكلم على لعيبه في الوقت الحالي، مش هنقطع في حد ولا نتكلم في حد، كل اللعيبه موجوده والراجل بيبص على الجميع. الشحات ما لعبش، هو لعب بطاهر ولعب بندفد وقدام كهربا، لان وسام مع المنتخب الفدائي. النهارده النتيجه خلصت ب3-0، ثلاثيه نظيفه في مباراه وديه الحمد لله. في غيرنا لعب مباراه وديه وشاه والحمد لله. بيشير من ساعه ما قالوا اكبر قلعه في مصر، اكبر قلعه رياضيه في مصر، وهم بياخدوا على دماغهم يد وطايره وقدم. وفين؟ في 100 عقبه، في عقر دارهم، في قلب بيتهم. ما علينا، المهم اللي جاب الثلاثيه عن طريق قفشه ولاعب جديد واعد. النهارده لعب سمير محمد، لاعب صاعد، لاعب صغير، هدف النهارده. والشحات لعب تقريبا في الشوط الثاني يسجل هدف الشحات. يبقى 3، قفشه وسمير محمد والشحات، ثلاثيه نظيفه. المهم دفعه قويه قبل ما نروح الامارات باذن الله. هم رايحين يوم 17 باذن الله من القاهره على الامارات ابو ظبي باذن الله. مباراه حلوه، مباراه طمنتنا، مباراه ما فيش فيها قلق رغم ان في مجموعه مع المنتخب. وبنبارك للمنتخب النهارده وبنبارك للنادي الاهلي. مباراه كويسه جدا، تحضير كويس، استعداد كويس. وكان كولر مصمم ان المباراه لا تذاع ولا حد يشوفها ولا اي حد يعرفها ولا يحضرها. المهم عرفنا طبعا النتيجه، الناس كلها عرفتها، ثنائيه. واللي جاب الاهداف قلنا لحضراتكم قفشه وسمير محمد، او سمير محمد والشحات. مباراة كانت مهمة جدا في الوقت ده، لازم يكون في تحضير والراجل يشوف على الكل. واشتراك وإشراك يوسف أيمن
وداري مريح جماهير النادي الاهلي. ما تنسوش حضراتكم اللايك والاكسبلور، ونعلق بالصلاة على الحبيب. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي يا رسول الله. ما تعلقش عليا ولا تقول لي اي حاجه في اي حاجه غير انك انت تقول اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي يا رسول الله. صباح الخير ومساء الفل عليكم. سلام.